ضد صحاب الجيليات. نكمل الصوت ديالي، نحيد الصوت هذا ديال اللي سجلت في الدار. انتم شفتوا اخوتي، حنا انا ماشي كنبغيو ندلو بلادنا ولا كنبغيو نقصوا منها، هي كتجيك واحد شوية ديال الغيرة ملي كتلقى سبيطار. انتم الباب، اللي بغى يدخل يدخل واللي بغى يخرج يخرج، ما كاينش اللي يدوي معاك، ما كاينش اللي يتزاحم معاك، وما كاينش اللي يسولك كاع، وكل شيء مكتوب في les panneaux. هذه حاجة. بالنسبة لل parking، انا نوريكم عاوتاني، كل واحد شاد بلاصتو، ما كاين لا عساس. وانا راه ماشي ضد موالين الجيليات اللي كيتخلصوا العساس هذا. ما بغينا شوية ديال النظام في ديك البلاد، surtout ملي كتشوف وزير الصحة كيقول لك حنا كنعرفهم كيكذبوا على الملك، كيقول لك راه الجالية المغربية كيجيو المغرب يداواو. فينا بلاصه؟ قلنا فينا بلاصه؟ وريناها شي مغربي. انا كنعرف الناس طاحوا تما، مشاو vacances ومرضوا، ناضوا شدوا الطياره، خلى الطوموبيل تما وخلى المراة والدراري وهرب في حالته، جا لهنا يداوى. وقضية اخرى، يقدروا كاع الوزراء يكذبوا على الملك الا انت وزير الصحة ما تجيش معك كذبه. عرفتي علاش؟ حيت الملك كيجي يداوى هنايا في فرنسا، الملك كيخرج اوروبا يداوى، الملك ما كيثيقش فيكم في المغرب.